اليوم نشوف نجمات كثير يلجؤون لعمليات التجميل، انت معها؟ تمرنا وسافرنا على الاردن وعلى كثير دول وعلى مصر. مايا غير ما مايا هسه. بس هيدي الغنية كانت different style، يعني هي الصراحة أنا صورتها كرمال عيد ميلادي، تنزل بنهار عيد ميلادي.